هانيين اموركم بخير، كلشي مزيان. نتمنى نلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحة والعافية يا ربي. المهم البنات، هذا الفيديو غيكون ان شاء الله spécial، لحقاش الصراحة غنشارك معكم الفرحة ديالي هذا النهار هذا، وان شاء الله غنقول لكم شنو كاين في هذا ال vlog. المهم البنات، هاد الماعن اللي كتشوفوا هادو دايهم ان شاء الله لدارنا. غتقولوا لي علاش دايهم لداركم، واش ما حداكمش مول الماعن وداكشي؟ غنقول لكم بلي صراحة هذه مده تقريبا ديال عام ونص ما مشيتش لدارنا. عام ونص يعني، ومع العلم يعني دارنا ما بعدينش عليا بزاف، تقريبا شي 2 سوايع ولا 3 سوايع ديال الطريق. من بعد نقول لكم السبب علاش. المهم البنات، دابا خديت هاد المعينات هادو، راكم عارفين يعني الوالدين. شفت انا خوتي داو لهم الصراحة الحوايج في هاد العيد، حيت مشاو عندهم وداو لهم هكا حويجات وداكشي، وفكرت انا قلت شنو غندي شنو غندي، وانا يبانوا لي المعينات ولقيت الصراحة هميزه داكشي. قلت ان شاء الله غادي ندي معايا هاد المعينات ونفرح بهم الوالدين. وخليكم معايا في هاد الفيديو، غنشارك معكم ان شاء الله شنو خديت، وهانتوما معايا. المهم اول حاجة البنات غنبدا لكم بهذه ديال العطريه. هذه صراحة دايها لخالتي، نبدا لكم. خديت لها هادو العطريه هادو اللي كيدوروا. خديت هاد الطبيصلات هادو، فيهم هنا فيهم 5. خديت هادو، نتوما خديت البنات هاد ال hachoir، هادي ديال كطحن اي حاجة، كطحن حتى الكفتة وداكشي. المهم هادي زوينة كبيرة. خديت هاد الطراف، خديت منه 2. خديت هاد الكيسان، فيهم 6 ديال الباكيات، 6. خديت هذا حتى هو. فيهم هادو الموس ديالهم. خديت هاد البلاطو، خديت هاد 2 طباصل، صافي. هنا عندي 2 كيسان، ندير الباكيه الاولى. وهذه الباكيه الثانية. المهم تتقولوا لي كيفاش جاكم المعينات اللي خديت، وان شاء الله انا ما بغيتش نطول عليكم بزاف لحقاش باش ما يجيش الفيديو طويل، لانه مازال ان شاء الله غادي نشارك معكم ملي نكونوا خارجين وبزاف ديال الحويجات ملي غنوصل ان شاء الله لتما، وخليكم معايا.